السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تعالوا النهاردة نكمل الموديلنج ده، نوصله للشكل اللي انت شايفينه. هنعمل خصر الشعر، وهنعمل الشعر من فوق، وهنعمل تفاصيل البشرة. لو انتم ملاحظين فيه هنا تحبيبة للبشرة بتخلي الشكل واقعي اكتر. النهاردة هنتعلم اوامر جديدة، ازاي هنعمل صور الفا في برنامج بروكوريت عشان نستخدمها هنا في تفاصيل البشرة، وازاي هنستخدمها في تفاصيل العين. ان شاء الله درس النهاردة هيكون ممتع جدا للي غاوي النحت. جهز الورقة والقلم واكتب معايا الخطوات، وعلشان المقدمة متطولش يلا بينا نبدأ الدرس. اهلا بيكم مرة تانية. احنا في الدرس اللي فات وصلنا للشكل ده. انا عايز اعمل الشعر اللي فوق اللي في الصورة دي. هضيف كرة، اد سفير، جزمه، سكيل، اتحرك في الواي لفوق، هرجع لورا، هعمل سكيل في اتجاه واحد بس، هعمل روتيت، هزود السبديفايد، فاليديت، هجيب الفرونت، هجيب فرشة كلاي، هفعل سبتراكت، هصغر المقاس، محتاج الريزوليشن زيادة، هروح السبديفايد، اندو. لما احب ازود سبديفايد من هنا العلامة دي، هجيب منتصف الكرة من فوق، هلغي السبتراكت، هزود هنا خامة، هفعل اوتلاين عشان اشوف انا عامل سيلكت على ايه. انا عامل سيلكت على الشعر اللي تحت، هزود خامة، وهزود هنا خامة، فرشة كلي. لما عاوز ازود خامة بلغي السبتراكت، لما عاوز اطرح خامة بفعل السبتراكت. انا عايز اطرح خامة هفعل السبتراكت، هزود خامة، الغي السبتراكت، هجيب الليفت، اخف الشفافية عشان اشوف الصورة اللي ورا، هجيب الماتيريال بليندنج واخف الكثافة جدا عشان الصورة اللي ورا تظهر. محتاج اعمل سكيل، هجيب الفرونت، هجيب فرشة الموف، اكبر المقاس، هظبط الحدود مع الصورة، هجيب الليفت واتأكد تاني، اخلي الكثافة 100%. فرشة السنوز هنعم، اقلل القوة بتاعتها عشان ما اضيعش التفاصيل، واسحب هنا شوية، حرف الاف من الكيبورد بجيب الفرونت، حرف الاف بجيب الباك، اف اجيب فرونت، اف اجيب الباك، فرونت. امسك فرشة كريز، اصغر المقاس وابدأ اعمل حدود، ممكن اجيب التوب، ازود سبتيفايد، هعمل انفيرت للفرشة نفسها، هعمل حاجات بارزة، هجيب الفرونت، فرشة الموف، هعمل ريمش، ممكن اخلي الريمش 120، واعمل تنعيم سموز، اختار الشعر اللي تحت واعمل له تنعيم، اختار فرشة الدراج واحرك الشعر اللي فوق شوية، اجيب الليفت، فرونت، سموز، هربط الشعر اللي فوق مع الشعر اللي تحت، هعمل سيلكت على اي شعر فيهم واروح على الليرات. عايز الشعر التاني هفضل اعمل سيلكت على كل لير، لما اختار الشعر برفعه لفوق واختار الشعر التاني،
هعمل سيلكت على الليرين، الشعر اللي فوق والشعر اللي تحت، اعمل لهم جوينت عشان يكونوا قطعه واحده عندي. حاجه مهمه جدا، تعالوا نسمي الليرات. ممكن تسمي بالعربي عادي خالص مفيش مشكله، بس عشان تعرف الليرات من بعض. انا هسمي بالانجليش عادي خالص هير، بقول له اوكي. الرموش بضغط على الثلاث نقاط، نيم، دي العين، دي الاذن. انا مجرد ما اعمل سيلكت على اللاير بيعمل لي السيلكت هنا بالاحمر، ببقى عارف اللاير. لو ما بيظهرش عندك السيلكت، في حاجه اسمها اوت لاين، فعلها عشان يظهر معاك السيلكت اللي انت عامل عليه. مهم جدا تسمي اللايرات عشان ما تتوهش وانت شغال. انا سميت كل اللايرات كده. وحاجه مهمه كمان، هتفعل اوتو سيف عشان تعبك ما يروحش على الارض. انا كل درس بنبه على الموضوع ده، لازم تفعل اوتو سيف، تعمل تشيك هنا وتخلي المده كل 10 دقائق. عاوز اعمل خصة للشعر، اقوى اداه في الموضوع ده اداه التيوب. بروح لتيوب، هختار باص، هفعل سناب، هختار المنطقه اللي انا عايز اعمل عليها الشعر، اعمل سيلكت واعمل باص بالطريقه دي، فاليديت. هو عمل لي تيوب، ممكن اتحكم في السمك من هنا، هزود كمان نقطه، هلغي السناب عشان اتحكم براحتي. وعشان يكون اللاين سموز هختار بيس بلاين، بيكون احسن في الخطوط السموز. عايزين نجيب الصورة اللي كانت هنا عشان مش كل شوية ابص ورا. هروح لأيقونة الصور اللي هنا، هعمل تشيك ريفرنس ايمج، هو جابها لي. العلامة الصفرا دي الراديوس، بتحكم في اللاين كل مرة واحدة. طب لو انا عايز اتحكم في نقطة نقطة، كلمة راديوس اللي فوق اضغط عليها مرتين، اقدر اتحكم في راديوس كل نقطة لوحدها. اعمل ميرور، هروح اللاير، هتلاقي مكتوب عليها تيوب، هعمل كام نسخة منها، هضغط على كلون كام مرة. مترقم عندي تيوب، تيوب 1، تيوب 2، تيوب 3. هختار الجزمة، اضغط على الاين واعمل روتيت، هختار الكيرف، هختار النقاط. التحكم سهل جدا في اداة التيوب، بتحرك النقاط زي ما انت عايز، بس وانت بتتحكم الغي السناب من هنا عشان ما يعملش سناب كل شوية مع الجسم ويلخبط لك الدنيا. تتحكم هنا من جميع الزوايا. اختار واحدة تانية، وتكون مركز انك انت مختار بيز بلاين من هنا عشان تبقى الخطوط مرنة معاك. لو عايز اختار النقاط، علامة الصح دي هضغط عليها، لو في نقطة عندك زيادة وعايز تخلص منها بتحرك نقطتين جنب بعض بيعملوا مارج في نقطة واحدة. أول الشعرة وآخر الشعرة بدخلها جوه الشعر التاني عشان ما يبانش الحرف. اختار أداة الجزمة. طبعا أنا بعمل نسخ كتير مرة واحدة عشان ما يفضلش رايح جاي على الليارات، يختصر وقت. اختار النقاط، وانا عامل سيلكت على الشعرايه دي هروح لللايرات، هتلاقي عامل عليها سيلكت، اخد منها كام نسخه، بضغط على الثلاث نقاط كلون، هختار الجزمه واعمل روتيت.
مجرد ما بضغط على اي شعرايه بيفعل لي النقاط اتحكم فيها زي ما انا عايز. الموضوع سهل جدا ماهوش صعب، بس عايز طولة بال. نفعل الراديوس عشان نيجي على اطراف الشعر نصغر المقاس بتاعها. كلمة راديوس هضغط عليها مرتين هيديني تحكم. اول الشعرايه بيكون رفيع، اي شعرايه عندي هضغط على الراديوس مرتين واصغر الحرف من تحت. العملية عملية اذواق، كل واحد بيشتغل بذوقه. وكمان لو حابب اعمل تويست لاي شعرايه التواء بضغط على الشعرايه الطويله دي، مثلا في هنا كلمه تويست هضغط عليها مرتين هيديني خطوط حمراء اقدر اعمل تويست للشعر. عشان التويست يبان هنغير البروفايل بتاع الشعره دي عشان تعرفوا فكره التويست، وبعد كده هرجعها تاني. عملت كده هتلاقي التويست مبين معايا اهو بيلف الشعره. وممكن نسيبها كده عامله زي الضفيره. العلامه الموف دي بضغط عليها مرتين يفعل التويست. لف الشعره زي ما انت عايز. هعمل كام نسخة من دي واكررها هنا. هروح لليارات اضغط على الثلاث نقاط الكلون الكلون وهكذا. هروح للجزمة، ممكن اخلي البيفوت في اول الشعرة عشان لما اعمل روتيت. عشان اغير البروفايل بضغط على بروفايل هنا بيغير البروفايل بين المستطيل وبين الدايرة. طب لو انا عايز اتحكم انا في البروفايل، في هنا علامة مخفية اسمها بروفايل برضه بضغط عليها. هنا بقى اقدر اتحكم في البروفايل زي ما انا عايز. اللي انا بعمله بيظهر هنا. نشيل الاوت لاين عشان تشوف التأثير اللي انا بعمله في البروفايل بيظهر هنا. يعني انت ممكن تعمل اي بروفايل انت عايزه، مجرد ما بتضغط على العلامة دي بيديك الخطوط دي تقدر تتحكم زي ما انت عايز. ركز كده، اي تغيير انت بتعمله بيظهر هنا. اصغر الشعرايه، ما اخليش اي شعرايه تخترق الوجه عشان ما يعمليش مشكله في الرندر ولا في اي حاجه. ممكن افعل اداه التويست واعمل تويست. بجيب المنظور من جميع الجهات عشان اشوف اي شعرايه مش مظبوطه اظبطها. كده انا عرفتكم كل الافكار، يا ريت توريني ابداعاتكم. عايزين نعمل تفاصيل ادق شويه. انا كل الشعر ده هعمله جوين، فاروح هنا الليارات هتلاقي كل تيوب هنا هعمل عليهم سيلكت كلهم كده. ربطتهم كلهم مع بعض قطعه واحده. لو جبت الاوت لاين هتلاقيه خد لي كل ده قطعه واحده. انا ممكن احركهم كلهم كده مع بعض. لو عايز تتحكم فيهم بقى هتحكم عن طريق الفرش دراج، تحرك بقى زي ما انت عايز. لكن انا بالنسبه لي الموضوع كده كويس. هلغي الاوت لاين عشان تشوفوا ازاي نعمل تفاصيل البشره. اهم حاجه لما اجي اعمل تفاصيل البشره بزود لير، بقول له اد لير وابدا اشتغل اعمل التفاصيل. عشان لو ما عجبتنيش التفاصيل اللي انا عملتها هلغي اللير بس ما اثرش على كل الشغل اللي انا عملته قبل كده. هختار فرشه ستام. هنا في ايقونه اسمها الفا اضغط عليها. انا عايز صوره نويز. انا عندي كام صوره نويز هنا وهعرفكم دلوقتي ازاي انا بعملها. ممكن تبقى صوره جيبك او بي ان جي عادي مفيش مشكله. وابدا اشتغل بالستامب. هعمل سيلكت على الوجه. هتلاحظ ان انا دلوقتي بعمل التاثير بتاع البشره. لو التاثير قوي عندك اعمل اندو وخف التاثير من هنا، خليه حاجه خفيفه من هنا، وابدا اعمل تاثير البشره بالطريقه دي. ما تتخضش، انت شغال على لاير منفصله، فانا عشان كده بشتغل بقلب جامد عادي مفيش فيها مشكله خالص. فرشه ستامب مخصصه للحاجات دي، بتكرر الصوره بانتظام. هروح على الرقبه برضو اعمل اي تفاصيل. هي الفرشه كده بتعمل بروز. انا ممكن اعكس واعمل كمان تفاصيل. كل ما ازود التفاصيل هنا وتبقى ناعمه احسن. اهم حاجه في البرنامج ده الالفا، لان التفاصيل الدقيقه عشان تعملها بسرعه بتستخدم صوره الفا.
لو عندك برنامج فوتوشوب او برنامج بروكريت بتعمل نويز عليه وبتصدر صور PNG، انا هعرفك دلوقتي ازاي. اي برنامج رسم بتعمله، فوتوشوب، بروكريت، كرييتا، اي حد هيشوف الشكل ده يقول انت بوظت شغلك. لا، ابو شغل ما بوظش، انا عندي لير بشتغل عليها اهوت. هخف بقى التاثير من هنا، ركز معايا بقى خفيف خالص. اقرب كمان عشان تشوف. كده بزود التاثير، كده بقلله خالص. ولو ضغطت على الثلاث نقاط في هنا تحكم في الاوفست برضو، والكلر مش هيبان دلوقتي، والاوباستي. لو ما عجبنيش التاثير بكل بساطه هروح واقول له ديليت. خلاص انا ما كاني ما عملتش حاجه خالص، بس انا عايز التاثير فهرجع تاني اندو. انا هخفف التاثير جدا، والمناطق اللي مش ظاهر فيها هرجع اعيد عليها تاني عادي خالص، مفيش مشكله. انت عندك تحكم كامل بدام شغال على لاير منفصله. ستام، ممكن نقوي التاثير شويه من هنا، او نزود التاثير على اللايرات شويه، نعكس. زي ما قلت، انا ما عجبنيش التاثير بعمل ديليت، بلغي التاثير. انا هخفف التاثير جدا بقى من هنا، انا ممكن اخليه صفر. كده عملت التخريزه بتاعت البشره. ممكن اضيف كمان لاير واعمل تفاصيل للشفايف. اللايرات مهمه جدا. اد لاير، هروح لاداه كريز، هروح لفرشه كريز، اصغر المقاس جدا واعمل الحدود شارب، اعمل انفيرت واحدد الشفه من فوق. انا دلوقتي بشتغل بقلب جامد لان انا شغال على لاير منفصله، يعني لو ما عجبتنيش هلغيها وخلاص. هلغي الانفيرت، انا كده بعمل حفر. تأثير التحبيبة لو شديد هتروح لللاير، خليه 5%. هنرجع تاني على اللاير بتاعت اللي فوق، هعمل خطوط عشوائية. بس أهم حاجة هنا بقى لازم أزود الريزوليشن، أضغط على سب ديفايد عشان الخطوط تبان معايا أكتر. وممكن أعمل سولو، انفيرت، هرجع السولو تاني، هروح للشفايف، انفيرت. كل ما بتزود التفاصيل كل ما بيكون الشغل واقعي. الشفة من فوق، انفيرت. تعالوا نخفف بقى التأثير، نقرب جدا كده ونروح على اللاير. كده صفر، نزوده شوية، كده ممتاز. عايزين نعمل تفاصيل الحاجب، بس عايزين نعمله المرة دي بلون. انا هختار فرشة كريز، بس عايز افعل، وانا عايز افعل الحفر او البروز يكون معاه لون. فهروح لخصائص الفرشة من هنا واعمل تشيك عند ستروك بينتنج، هو كده هيديني لون. هختار انا اللون من هنا بقى اللي انا عايز اشتغل بيه، الاسود بتاع الرموش. كده هصغر المقاس جدا بتاع الفرشة. هنلاحظ وانا برسم بيديني اللون الاسود اللي انا مختاره. ممكن ازود السبديفايد من هنا مرتين ولا حاجة، وابدا اعمل رموش. اتاكد ان انا اعمل سيلكت على الحاجب عشان ما ارسمش على حاجه تانية، تحصل كتير جدا. ممكن اختار، ممكن هعمل انفيرت عشان اعمل بروز. هختار فرشة سموج وانعم شوية، اصغر المقاس جدا، يخف التأثير كمان. كده انا عملت تفاصيل للحاجب. تعالوا نتعلم ازاي نعمل صور الالفا على اي برنامج رسم، وليكن برنامج بروكريت. هفتح صفحة عمل تكون مربعة، ممكن تبقى 500 بكسل في 500 بكسل او 600 في 600، ما تكبرش قوي، يعني خليها 500 في 500. هخلي الخلفية سودة. هفتح اللاير، اضغط على اللاير الافتراضية واحرك اخليها اسود. هشتغل على لاير تانية. هختار اي فرشة نويز، اي فرشة عندك نويز اختارها. في فرش متوفرة في برنامج البروكريت. في عندي فرشة اسمها اولد سكين، هكبر المقاس، هختار لون ابيض، اتاكد ان انا بشتغل على لاير مختلفة، واعمل حاجة بالطريقة دي. خلاص كده انا خلصت. لو عايز تزود التأثير
ممكن تضيف نويز كمان. هتروح على الافكت وهتختار نويز وتحرك. عندك تحكم كامل في النويز. هنا في كام حاجة مختلفة، اختار اللي يناسبك. يعمل تأثير خفيف، في سكيل لو انت عايز تكبر او تصغر. لو عايز تخفف التأثير كمان تضغط على الان دي وخف الكثافة. هتروح تصدر الصورة شير، يا اما جيبك يا اما PNG، وسيف الصورة عندك بأي اسم. خلاص كده انا عملت التأثير اللي انتوا شايفينه ده اللي بعمل بيه تفاصيل الجلد. هروح ارجع تاني للبرنامج نوماد سكوبت. هعتبر ان انا لسه ما عملتش اي تأثير هنا. هروح على الغلير خالص اللي انا كنت عاملها. هروح اختبر الفرشة اللي انا شغال بيها. هضيف لير، هختار فرشة ستام، هختار الالفا اللي انا عاملها دلوقتي، امبورت اللي انا كاتب عليها تيست دي، واقول له اوبن. اختار الوجه وابدا اجرب التأثير. انا ممكن الغي اللير دي خالص ونعمل تأثير من الاول. اضيف لير وابدا اعمل التأثير. ده تأثير الجلد. يخف التأثير كمان من هنا لو حابب. ممكن اعكس سبتراكت. كل ما تكون التفاصيل ناعمة بيديك شغل واقعي جدا. واشتغل ما تخافش، انت بتشتغل على لاير منفصلة ممكن تلغيها في ثانية، مش هيبوظ اللي انت عملته قبل كده. تعال نخف التأثير. كده انا عملت تفصيل البشرة، اكيد واضح في الصورة. لو عايز تلغيه خالص هخليها 0 او تزود شوية. ان شاء الله الدرس اللي جاي هنتعلم تفاصيل العين ونكمل الموديل بتاعنا. لو حابب اعمل طريقة عرض هلغي الخلفيات دي وهلغي الصورة المرجعية اللي هنا دي، تيرن تيبل. بس الاول هرجع اشيل الاوتلاين، تيرن تيبل. في هنا اخطاء ممكن ترجع لها تاني، بس المرة دي هشتغل بفرشة الدراج. هعمل سولو دراج. الحاجات اللي عاملة تداخل ابعدها شوية. هنلغي اوتلاين. هنروح للايقونة دي تيرن تيبل واكبر، بتحكم واجيب المنظور اللي انا عايزه. طب ازاي هعمل فيديو؟ هروح للايباد، هختار ايقونة سكرين ريكوردر، هضغط عليها واقول له ستارت ريكوردر. بعد ما خلصت ارجع تاني الغي الريكوردر، هفتح الفيديو اللي انا عملته. كده انا عملت فيديو. يا رب يكون الدرس مفيد للجميع وضاف معلومات جديدة للناس. انتظرونا في الدرس القادم ان شاء الله. هنتعمق اكتر واكتر في برنامج نوماد سكوب. ما تنساش تشترك في القناة علشان يوصلك كل جديد، واترككم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.